جهيرة، اتركيني أنا تعبان. وكل الله، وكل الله يا أخي، وقل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وأنت إنسان مؤمن، والمؤمن بيصبر على الشدائد. الشغلة بدها شوية صبر لحتى تنساه. معك والنعم بالله، والنعم بالله يا أختي. خلاص رح أعيش هيك بدون ولد، ما عاد بدي أولاد. أنت لازم تروح على المستشفى وتتعالج. ليش الأولاد لك شهيرة؟ ما عاد بدي، أنا عقيم. أنت ما رحت على المستشفى، ولو رحت كنت عرفت إذا بتجيب أولاد ولا لا. ها مايك، ماني رايح لا مستشفى ولا لدكتور ولا لحدا. أنا كرهت الأولاد يا شهيرة، ما عاد بدي أولاد، خلص ما عاد بدي. يا رب يا مفرج الهم والغم والكرب، فرج الكروب عنه وارحمه يا رحمن يا رحيم. مثل ما دعت لي يا الله.